بن عمي بنت عمي، السلام عليكم. تزادينا قباح. لا لا لا، حنا اش غدير؟ حنا تزادينا قباح، واخا حاضينا، ها حاضينا من 86، من ايامات التيمومي بحال عبد الرحيم، ها حاضينا فين غادي المنتخب، فين جاي المنتخب. ولكن حنا هكا زعما تزادينا قباح. 3-0 ابن عمي، طنزنا على تنزانيا. لا ماشي حنا، اللعابه المنتخب الركراكي طنز على تنزانيا وعلى المدرب نتاع تنزانيا. سطر ليا على المدرب، انا راجع عنده. خوتي الجزائريين، خوتي التوانسه، خوتي المصريين، هادشي اللي عطا الله. بغينا نتضامنوا معكم ولكن ما كتبش. حنا بغينا ولكن القجع ما بغاش. القجع قال له للركراكي والو تغلب. فالركراكي عاود رد في الملعب، ماشي تصريحات القناة النهار وقناة الهداف. ايش غدير؟ الركراكي قال له انا كيهمني التكتيك والفيزيك والماتيماتيك والشيميك. إيه. المهم الماتش ابن عمي كان غادي في السيناريو نتاع الجزائر ومصر، يعني الشوط الاول ب1-0، الدعوة كانت شوية مزيره ياك. واذا به هذاك 1-0 بعدا نهضروا عليه. خاي زياش، يا سلام، خاي زياش واعر والله العظيم، دار هديت كلشي، يعني الماتش كامل داروا impeccable، خاصة داك الضربة مشات ملولبه، مشات محشه بحال عينيه. شتو زياش كي كيدير، كيتمشى، كي كيدير، يدير les réactions ديالو، تقول واش داك الكره يعني بحال بانت له بحال شي صاروخ. ما علينا، كان هناك سيس، جبنا واحد، بقينا مخلوعين. جا الشوط الثاني يا بن عمي، هذاك المدرب نتاع تنزانيا، هذاك الجزائري، قال لهم اللعابه جيبوا لي الرجلين نتاع المنتخب المغربي، كل واحد يرجع بشي رجل في يديه، ما كاين غير امرابط يا صابر. دابا يحشموا، دابا يحشموا، وهو يبدا يشرشم، غير يبدا يشرشم فيهم صافي استوطعوا. شتي بنادم راه بنادم كامون يا صاحبي، بيبا خايا مرابط بالله، بيبا خايا مرابط، بيبا خاي نصيري، خاي نصيري ضيعتي جوج ديال الاهداف، يعني فرص لا تضيع. انا كنت وجدت لك ابن عمي، وجدت لك الطنز ديالك خاص اللي كيعجبك، ولكن عندك الزهر، عندك الزهر. الركراكي قرر باش يبدلك وانت كتجيب الجول وانت كتسجل، وبداو عليك تما بالتصرفيق. برافو عليك. اذا انا ابن عمي استنتج على ان امك وباك راضيين عليك واحد الرضا يعني لا مثيل له، وناس فاس كاملين، فاس كاملة راضية عليك ابن عمي. هنيئا لك، هنيئا لك الرضا نتاع فاس ونتاع الوالدة والوالد، وهنيئا لك الهدف، وهنيئا لنا بك اخي نصيري البيريكروسوس. كنت بديتي كتلاوط، ها والله انا عصبتيني واحد جوج المرات، معليش معليش، كتوقع هكا دايرة هي هكا يا ودي يا خي. الركراكي وهو يزعم وبدا غيخرج جملة، بدا يبدل عنده فريق اخر، ثلاثة دقه واحدة، مرملاق ويدخل خي عدلي. خي عدلي اولا بعدا غادي نحبسوا الطنز، عزاؤنا للعدلي والعائلة نتاعته، الله يرحم الوالدة والله يرزقها من جنانه ان شاء الله يا ربي، الله يرحمها مسكينه والله يرزقك الصبر الحبيب. وبرافو عليك، دخلتي بواحد الروحه بن عمي، يبان بان عدلي زعما عنصر يعني يقدر يغير لك كاع ال rythme نتاع المباراة. لاحظتوا ولا ما لاحظتوش ابن عمي؟ هو بوفال بدات الكره تيكي تاكا ابن عمي، تيكي تاكا مع اوناحي بربلاق، اوناحي النحيله، اوناحي، وبدا يدير لهم داك ها، وشوية هو بدا يدمع، دير راسو كيحك الدموع، رسالة الى من يهمه الامر. اوناحي بركة ابن عمي راه غدير لنا المشاكل، بركة ابن عمي راه كدير لنا المشاكل مع شي وحدين حنا ما بغيناش معاهم المشاكل، فهاد الساعة هادي ما بغيناش معاهم المشاكل صافي. داك الحكان ديال البكا message envoyé، ايوا ضربوا قيس غير بشوية عليك ابن عمي صافي ديالي. ايوا دابا غا ابن عمي ديالي غادي نمشيو ابن عمي ديالي الى هذاك المدرب نتاع تنزانيا، مسكين بقى فيا والله العظيم. انا يعني اتنبأ غيجريو عليه غدا ولا بعد غدا فعلا، لان الاتحادية التنزانيه جابت مدرب باش يركز على الكره واللعابه والتكتيك وال mathématiques، هو مشى كيقلب لهم على جوا منجل ارضاء لشنقريحستان. ايش غدير؟ انا قلت لكم ذاك النهار اللي تبع الطريق ديال الو شنقريحستان. كيفاش دابا 3-0 غادي يزيدوا يحضيونا كثار، غادي يزيدوا يتفقسوا كثار، عادي جدا عادي. راه حتى هما لو كان غلبوا بثلاثة كنا غنتفقسوا في اطار التنمر، وشد فيا نشد فيك عادي. ماشي غير الجزائريين، توانسة، المصريين، شمال افريقيا عموما. اذا دابا صبروا معنا غا المصريين ديالنا، صبروا معنا غا التوانسة ديالنا، صبروا معنا غا الجزائريين ديالنا. هادشي اللي عطى الله في هاد الجولة هادي. دابا نستناو الجولة الثانية ها ونشوفوا واش الرطوبة والحرارة وكذا والقايله. راه الماتش الجاي نتاع الجزائر غيكون مع جوج د القايله، القايله غا بن عم القايله تقيل، حتى حنا لاعبين في القايله. ايوا ما تسمعوش لذاك عمروش اللي قال لك راه المنتخب المغربي كيختار التوقيت. لا غا بن عمي، حتى حنا عندنا واحد الماتش في القايله. ايش غدير؟ ولكن تبين ان اللعابه ديالنا واخا الرطوبة والحرارة وكذا ما عياوش اخي، باقي داك النفس بحال يلاه بداو الماتش، بحال مازال ما سجلوش كاع. بيبا خير الكراكي بيبا. انا عجبني حتى داك l'ambiance ديال اللعابه، l'ambiance اللي بين اللعابه، داك الشيء ديال يشدوا في بعضياتهم، يطنزوا على بعضياتهم، يمرمقوا بعضياتهم، الضحك والنشاط. خي الشيبي بيبا ايوا فهمتي ولا؟ وخاي بونو كان مرتاح، خاي بونو اليوم ما لعبش، بونو ما لعبش نهائيا، حس براسو بحال ما كاينش. يعني كان ممكن نديو الحارس ديال اتحاد سبت كزوله، مع احتراماتي للحارس ديال اتحاد سبت كزوله، تحياتي لك واخا ما نعرفكش حبيبي، ضحكي اي والله ما ديهاش مني قلت الصواب. اذا دابا غنستناو الكونغو ومن بعد جنوب افريقيا. les matchs الجايين راه صعابين شوية، ماشي بحال تنزانيا، ولكن يبدو على ان المنتخب المغربي كيعجبوه les matchs صعابين، هذوك الساهلين هما اللي كيدوزوها عليه. ما تبين انه في الشوط الاول كانوا كيلعبوا ب les passes طوال وداك الشيء ديال اختراقات من هنا ومن هنا. في الشوط الثاني تبين ان عندنا اللعابه بن عمي ديال هاك ورا تيكي تاكا، شد من هنا دوز من الليل، الاختراقات الصغرى، الاختراقات البينية كذا كذا واعرين. اذا يبدو انه التكتيكات نتاع الركراكي متعددة، ما عندوش تكتيك واحد، ما عندوش خطه وحده، عنده بزاف نتاع الخيارات و les options، وعنده قطاع الغيار بن عمي، عنده قطاع الغيار. اللعابه يا سلام، تخرج 10 تدخل 10 no problème، باستثناء امرابط، يمكن لانه ريفي ديالنا راكو عارفين شوية داك ولكن امرابط بن عمي والله العظيم الا صمم الامان بالله، عيا حشمان مسكين. وهما بداو يضربوا بالمقاقص، عاد ضرب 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 هرس هرس، هو قال لهم بلاتي، دار جوج ديال التدخلات، قنف واحد جوج وهما يتهدنوا صافي ورجعوا للور. هيا ارتاح ابن عمي دابا. اذا خيا مرابط مرة اخرى داك السلاح ديالك ضرب به في الدقائق الاولى، 15 دقيقة الاولى، النهار الاول اللي مطلمش صافي. هيا bye بسلامه اخي مرابط، بسلامه، bye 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 bye.